أفادت المديرية العامة للأرصاد الجوية بأن تساقطات ثلجية وأمطار أحيانا قوية ورعدية ستهم يوم غد الأحد عددا من عملات وأقاليم المملكة. وأوضحت المديرية العامة في نشرة إنذارية من المستوى البرتقالي أن تساقطات ثلجية من 20 إلى 35 سنتيمتر ستهم غدا الأحد عملات وأقاليم الظلال وميدلت وتنغير والحوز وورزازات. وأضاف المصدر ذاته أن أمطارا قوية محليا رعدية من 30 إلى 40 ملم ستهم غدا الأحد من الساعة 6 صباحا إلى غاية الساعة 8 مساء عملات وأقاليم ميدلت والرشيدية والتنغير وورزازات وتارودات. شكرا لكم متابعينا الكرام على المتابعة، نلتقي في خبر جديد بحول الله.